نحث الخطى نحو درب الجنان ونرسم دربا للقيا الرسول. أخذنا طريقا نريد الحياة لنضمن فيه العلا والوصول. بسم الله والحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. يسرني أن أتقدم بكلمة بناء على طلب من الإخوة الفضلاء في جمعية الدعوة في أبها، وفقهم الله ووفقنا جميعا لما يحبه ويرضاه. وهذا الموضوع هو بعنوان أسباب الغلو وعلاجه. أسباب الغلو وعلاجه. عندنا 3 كلمات: الغلو، الأسباب، المعالجة. الغلو التجاوز، تجاوز الحد في الشيء، وقد يكون الشيء في أصله مباحا أو مشروعا، إما واجبا وإما مندوبا مستحبا، لكن يتجاوز فيه، يتجاوز حده فيه. فمثلا في جانب الطاعات مثلا يغلو فيها: لا تغلوا في دينكم. الله سبحانه وتعالى نهانا عن ذلك، نهانا عن الغلو في الدين. وهكذا في غيره من الجوانب. فأما المحرم والمكروه فالأصل أنهما لا يجوزان، وأنهما منهيان عنهما، متروكان. فالمحرم تركه جازم والنهي عنه جازم، والمكروه النهي عنه راجح وتركه راجح. إذن الغلو يأتي في الجوانب 3: إما في المباح، وإما في الواجب، وإما في المستحب، وله أسباب. والسبب العامل المؤدي، الباعث الداعي، العامل المؤدي، ما يقع الشيء عنده لا به، كالحبل الذي يدلى في البئر بالدلو فيستقى منها. فإذن هو عامل يؤدي، أو عوامل إذا كانت أسبابا متعددة تؤدي إلى الغلو. منها الجهل، ومنها الظن السيء بالعلماء والولاة والمجتمع، ومنها الاعتداد بالنفس في مصدر التلقي وعدم الرجوع للعلماء، اتباع المتشابه من النصوص، الهوى، الأخذ ببعض النصوص دون بعض. والعلاج العلم، الرجوع إلى حسن الظن بالعلماء والولاة والمجتمع، الرجوع إلى العلماء الراسخين في العلم، التفقه في الدين، البعد عن الهوى، الإنصاف والموضوعية، التواضع لله ولرسوله، طلب الحق والحصول عليه. أسأل الله جل وعلا أن يجعلنا من أمة الوسط، وأن يعيذنا من الغلو وأسبابه، وأن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحث الخطى نحو درب الجنان ونرسم دربا للقيا الرسول. أخذنا طريقا نريد الحياة لنضمن فيه العلا والوصول.